أهلا بيكم. لم شمل العيلة في بلد جديد دي رحلة مش سهلة وفيها تفاصيل كتير. عشان كده الشرح ده هيكون بمثابة خريطة طريق واضحة خطوة بخطوة عشان نعدي من كل إجراءات الاستخدام في السعودية ونبعد عن أي مشاكل. يلا بينا نبدأ. طيب وقبل ما ندخل في أي تفاصيل لازم نبدأ بأهم تحذير على الإطلاق، وهو اللي جه في المصدر اللي بنعتمد عليه. عمليات النصب كتير جدا يا جماعة، فخلي بالكم. بصراحة فهم الخطر ده هو اللي هيخلينا نركز ونمشي على كل خطوة رسمية بحذافيرها. الموضوع مش هزار خالص. طيب، إيه الحكاية؟ الموضوع ببساطة لو حد هيقدم ورقي، القاعدة الذهبية هي لازم مقدم الطلب يروح يسلم الورق بإيده. ليه بقى؟ المصدر بيحذر إن في وسطاء نصابين بيعملوا لينكات وورق مضرود، وفي الآخر الفلوس بتروح والطلب بيترفض. عشان كده إن الواحد يروح بنفسه هو ده الضمان الوحيد. يبقى كده في طريقين للتقديم، ورقي وإلكتروني. ورغم أن التقديم الورقي محتاج مشوار وحضور شخصي، بس هو ده خلونا نقول الحل الأضمن والأكثر أمانة عشان نتفادى أي رفض مفاجئ. ودلوقتي نيجي للمرحلة الأهم فعلا، مرحلة تحضير الورق. ليه بقول الأهم؟ لأن أي ورقة ناقصة، أي تفصيلة صغيرة مش مظبوطة ممكن توقف كل حاجة. فتعالوا نشوف إيه هي بالظبط المستندات اللي لازم تكون جاهزة. دي القايمة الكاملة قدامنا، وركزوا معايا في النقطة دي كويس جدا. شهادات الميلاد وعقد الجواز مش مجرد ورق وخلاص، لازم تكون متوثقة من 3 أماكن بالترتيب: الأحوال المدنية، وبعدين وزارة الخارجية في بلد الأسرة، وفي الآخر السفارة السعودية. أي ختم ناقص من دول ممكن يعطل كل الإجراءات دي. في ملحوظة مهمة جدا لازم الكل يكون عارفها. الإجراءات دي في الغالب بتكون لأصحاب المؤهلات العليا اللي شغالين في تخصصهم، يعني المهنة المكتوبة في الإقامة لازم تكون ماشية مع المؤهل العلمي. صحيح دي مش قاعدة 100%، بس بتفرق كتير جدا في قبول الطلب. خلاص جهزنا كل الورق والمستندات؟ تمام. من هنا بتبدأ الرحلة الرسمية فعلاً. ودلوقتي هنتكلم عن أول مبلغ أساسي هيندفع في العملية دي. المبلغ ده هو الرسوم الحكومية الأولية، وقيمته 2000 ريال سعودي، بيدفع قبل الموعد أو في نفس اليوم. والمهم هنا إن المبلغ ده بيدفع مرة واحدة بس على الطلب كله، يعني مش بيفرق عدد أفراد الأسرة كام. طيب الحمد لله الطلب اتقبل وخدنا الموافقة المبدئية اللي بيسموها الورقة الصفراء. هل كده الرحلة خلصت؟ لا خالص، بالعكس، ده فصل جديد من الإجراءات بيبدأ، بس المرة دي في بلد الأسرة. وهنا بقى الترتيب مهم جدا وما فيهوش أي مجال للغلط. أول خطوة دفع رسوم منصة إنجاز، تاني خطوة الكشف الطبي في المراكز المعتمدة، وآخر خطوة حجز موعد في مركز تسهيل عشان تقديم الجوازات واستلام التأشيرة. بالترتيب ده بالظبط. تعالوا بقى نشوف تفاصيل التكاليف للمرحلة دي. أهم نقطة لازم نعرفها هنا إن الرسوم دي بتكون لكل فرد لوحده، يعني كل شخص في الأسرة هيدفع رسوم منصة إنجاز ورسوم الكشف الطبي ورسوم الأساسية بتاعة مركز تسهيل. وبالنسبة للكشف الطبي مهم نعرف إن تكلفته متقسمة على جزئين، جزء للمعمل بتاع التحاليل وجزء تاني للمستشفى نفسها. وطبعاً الأرقام دي تقديرية ومتسجلة في مايو 2024، فممكن تختلف شوية. ودلوقتي ركزوا معايا لأننا وصلنا لأهم نصيحة في كل العملية دي: التوقيت. التوقيت في المرحلة دي هو اللي بيحدد كل حاجة، هو اللي بيفرق بين إن الإجراءات تخلص بسهولة أو إننا ندخل في دوامة تأخير ورفض. وهنا بقى النصيحة الذهبية: لازم، وأقول لازم، ننتظر من 10 ل 15 يوم كاملين بعد الكشف الطبي وقبل ما نروح موعد تسهيل. طب ليه؟ هقول لكم. حتى لو النتيجة طلعت على الإنترنت، وصولها بشكل رسمي لنظام القنصلية بياخد وقت أطول بكتير. وده اللي يورينا أهمية الكلام اللي قلناه. الاستعجال والواحد يروح تسهيل بدري معناه إن الموظف مش هيلاقي نتيجة الكشف في السيستم، والنتيجة الجواز هيرجع وهنضطر نحجز موعد جديد وندفع رسوم مرة تانية. ده غير تضييع الوقت. يعني ببساطة الصبر هنا بيوفر فلوس ووقت. طيب عدينا مرحلة تسهيل بنجاح الحمد لله. الخطوة الأخيرة بقى هي الانتظار لحد ما ستيكر التأشيرة يتحط على الجواز. الخطوة دي بتاخد في العادي من 7 ل 10 أيام، وبعدها بيتم استلام الجوازات. وآخر حاجة، جوه مركز تسهيل نفسه في تكلفة إضافية لخدمة توصيل الجوازات. في اختيارين: الخدمة العادية أو خدمة ال VIP اللي بتكون أسرع بس طبعاً أغلى.
وخلوا بالكم المبالغ دي لازم تدفع كاش جوه المركز. في الآخر كل الخطوات دي وكل التكاليف دي كلها عشان هدف واحد، لم شمل الأسرة. دلوقتي بعد ما الطريق بقى واضح، السؤال اللي بيفضل هو: هل مجرد معرفة الخطوات هي البداية، ولا اتخاذ القرار ببدء الرحلة دي هو البداية الحقيقية؟ نتمنى يكون الشرح ده نور الطريق للجميع.